شاء الله كويس يا ابني. الله يبارك فيك. بس ممكن اسال سؤال، انت منو؟ والله يا اخي انا جيت من هناك وقاصدكم ودار اتزوج ابتسام بنتك يعني، وانا كل خير فيك وعشم طول ما انت قاعد وطول ما انت موجود ويا كابونا انت. يا ابني، يا ابني. اي. انت بتبكي ليه؟ انت بتطلب في الزواج وتبكي ليه يا ابني؟ ها؟ انت ما توريني بالظبط بتبكي ليه؟ انا ببكي لانه الليلة جيت طالب زواج. نعم. جيت طالب يد بنتك ابتسام. طيب يا ابني. ايوه. انت شغال وين؟ انا ما شغال. ما شغال؟ ايوه. عاطل؟ عاطل عن العمل. عاطل عن العمل. ما عندك يعني، ما عندك مهنة؟ ولا عندي النية. النية ما عندي. انا لا. انا عاطل عن العمل، عاطل. عاطل عديل. عديل كده، أيوة. ولا انك فارشة في الواطة ولا؟ قلت لك عاطل عن العمل. عاطل. والله بس في موضوع بسيط كده انا سألته الحقيقة. شنو قال لك شنو؟ قلت له انت شغال؟ قال لي انا عاطل. عاطل عاطل، انا موافقة او اطير من العريس ده يا ابوي. عاطل؟ اي ده انت عارف العريس الكم 13 راوي ما بفوت، ما خلاص ما فوتوا مني، كله انا مستعجلة، ما تفوتوا مني يا ابوي عليك الله. لا عاطل. عاطل دايراو. عاطل. موافقة. عاطل. موافقة يا ابوي. موافقة موافقة. بس بسرعة. في زول ماشي بجاي؟ زول تخين. عنده صلعة. عنده صلعة. مربوع كده؟ هاي. لابس شنو؟ فانيلا. لابس قميص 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 كيف لابس شنو قميص؟ ها؟ القميص اللي لابسه لابس شنو؟ يا اخي ما هو ذاته ماله يا اخي، مالك وماله القميص يا اخي؟ مالك وماله؟ بس دايرين نعرف الزول ده جا بيجاي بجاي ولا ماشي ولا بجاي؟ لا؟ ازاله ده؟ لابس شنو الزول ده؟ لابس لابس هدوم، لابس يعني هنقول لابس شنو؟ لابس هدوم. اسكت. انا ما كنت افهمه. اسكت. كويس. اسكت. يفهم. اسكت. ماشي كده ولا كده؟ مشى كده. ماشي كده. مشى كده. اي. راح. راح. ما تتكلم يا صراحة يا مويه بس. القطعين اللي فوق. طيب يا ابني انا ممكن اسالك سؤال؟ ها؟ انت اساسا اهلك من وين؟ يا زول. اهلك من وين اهلك؟ اهلي انا؟ اي اهلك انت. اهلك. انا ما عندي اهل. ها؟ انا ما عندي اهل. انا مقطوع من شجرة. مقطوع من شجرة؟ ايوه مقطوع من شجرة. طيب يعني ما عندي اي اهل. طبعا مقطوع من شجرة. ما عندي اي اهل ولا داير اي اهل. انا داير اتزوج بس. انا سالته من حاجة تانية برضو. قال لك شنو تاني؟ قلت له يا اخي انت اهلك منو واسرتك منو؟ قال مقطوع من شجرة. مقطوع من شجرة، مقطوع من فرع، انا موافقة. موافقة؟ يحسن هو ذات واحد ولا تكون عندي نسيبه ولا حما ولا حاجتين، انهم مشاكل ديل. براهو. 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 اي. خلاص براهو براهو. موافقة يا ابوي، ما تطير مني العريس ده عليك الله وبسرعة نسرع. والله يا ابني انا بقول لك بعد ما عرفنا عنك المعلومات الجميلة دي يعني. أيوة. والحمد لله انت بلا اهل ما اصل. ايوه. مش ما عندك اهل؟ ايوه. واقول لك حاجة. ايوه. بلا شغل. ايوه. وعاطل. ايوه. جبناك. دقيقة يا ابني يا ابني يا ابني يا ابني قلت لك فين؟ وهي فعلا يا ابني هي طولت ما تزوجت، لكن ما قدر كده كمان انت تهاجم الهجمات دي. شكرا لك يا ابو النسب. شكرا لك. بس ايه يا جماعة شغل ما قلت لك يا هون ده صالح يعني حيكون ده ما ياخد ده. جيب الحبل. حبل منو؟ حبل شنو يا اخوانا؟ لا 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 يا جماعة الكلام ده ايه بنته منو؟ لا لا الزول ده مجنون يا الزول ده مجنون. لا يا أخي. يا ابني يا ابني يا كده أخي. غير فاهم معاه، ده جاي لنا بخشم البيت، خلي لها تخارج هنا. انا هدي بلوه جوه. بلوه وين؟ والله يربطك معاه. يا ابني الله يرضى عليك. جيب لنا مويه بس عشان مو قال لك جيب لنا مويه. خلوه يا اخي خلينا نعقد. قال ماشي. نعم. الله يرضى عليكم خلونا نعقد. انت عاقد الحبل ده، ارد معانا حبل انت. لا امسك الغاز. افكوا يا ابني. ده منو ده؟ امسك الغاز. يا ابني يا ابني يا ابني خلونا نعقد يا ابني. انت كتف ذاك، كتف ذاك. امرك حق يوسف ذاك معاه. يا ابني كده خليه، امرك خليه اكيد، خليه اكيد. الله يكسرك. اسمع يا حاج، خليه قنبلة جوا دارت خارج بالله يا رجل. يا اخي اسمع، اقول لك حاجة. ما عرفت. حاج حاج حاج، بالريقك رخيص، قرب قرب. قرب على كده. يا اخوانا ماله الزول ده؟ الزول ده مجنون مجنون، داير من المصحه. مجنتي. مجنون. مجنون اهو، مارك من المصحه. اسوي لك شاعر. مجنون مارق من المصحه. وديني وين؟ ده مجنون، طلع مجنون مجنون. مجنون مجنون، ده عريس مجنون.